انا ما نشوف في والو يا جماعة. الحالة كاع كحلانه، مرة يخرج لي واحد من الطريق. حقيقة ضربت تخلعت انا في بلاصتي. هذيك كاش مرة مدايرين لينا حجاب ولا كاش حاجة. ورانا عندكم des bombes هنا. صح. راحوا هادو اخويا. عندكم كاين قالب مسيلة الدموع. ارواح منا شرف، منا تدروه direct. واحد مسبوتي هنا، مش عارف روحه بلي مسبوتي ياك. ورانا واحد what the fuck يا رب. fuck راه هنا برك يتيري عليا شرف روحك. مراولك وين راولهم هادي على تلاقت ولا تحسكا. شي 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 تك تك. او انا وين تيري ما عرفوني. لا تهبطني يا صاحبي. الايام هذيك يا تشتي خويا الله ما قدرتش نوقفو. شوفوا حاجة واحدة يا جماعة سبوطوه باش نطلعوا فيه كامل. وين راحوا ولاد الكلاب؟ يا بن عم ارواح شرف. جاي الباص. ما تطلقنيش يا صاحبي، ما تطلقنيش. لا لا بدي ايام هذيك خويا لا ما قدرتش. يقتلنا في ربعه في الماين. لا بدي ايام هذيك. Vorsicht, Jungs, ich werfe eine Granate! جيبوا sniper رخيص هذا. جدي نعم الله عليك. عاودي موت على الراس تعرفوا. موت على الراس شو هذا؟ خلاص الله يا ربي. نضرب بالباله والله ما بقات تصيح فيك. خلاص كاع ما قبضتش فيك عبد الباسط وانا هربت. انا كاع كنت ميت مش عارف فيك يا الله. خصنا واحد يمد لنا كاسيطه médicale. شوف وراه راك، شوف وراه واك، شوف. ما يبانش كاع. وراك شوف فيه. وتروح ندفعوا جماعة لا تصمتوا لنا في partie. ممنوع الدش في الموس. اسمع وقفوا الشجرة اخويا normal نهني روحو. سبوطيوه. خلص وسط مصباح. ليستا سطن. يا رب موتية. اني دائما نضرب بالبال والله ما تصيح. اسمع ها وراها هنا قدامنا بعد. الاخر مثل بنونه في وسط الوحدة. في واحدة نار برك، واحدة نار. ما عنديش. بنتك. دوك نجي ريفايفك نقتل هذاك قبل. يعني جات يا بيضة. ودي مت ودي سني الفلير. فلير سني. سموك تاع بكالور. ايه كيما السموك تاع بكالور. كان ناقص اليوم سنين النار هذاك. يا رب شرف عطيتك قعدتك سبعة. تجي مليح مليح راح تموت. يا رب عند حق حقه. وين؟ انا نضرب بالباله ما تصيحش فيه. ديروها راه عندك ال ping 20، شحال عندك ال ping؟ جا جماعة. ال ping تاعك مليح. نار السموم هذا. نار السموم. جا. باينة. سبايس باش خديتي بيك بكابيتين جبانة. بنونه. بنونه دخل فيها بالهيل يا اخي. ودي دخلنا دي. درك نقول له درك نريقلوها تاع تمثيل الفصل. والله حمزة خرج. حمزة خرج.